والله ما كنت متوقع هكذا النهاية، يعني كنا قريبين بزاف، ضيعنا بركلات، شفنا المنتخب كامل قاوم، قلوبنا مع اللاعبين، بس والله صعيبة صعيبة بزاف. الناس كامل راهي تبكي، شفت الاولاد، شفت الشيوخ، ما نقدرش نوصف لك. ان شاء الله نرجع اقوى. شكرا لك، ربي يعوضنا. جمهور الامارات يقول الجزائريين يلا برا برا. خوتي، والله شنو نقول لكم، تستاهلوا دوزوا malgré l'arbitre كان شوية ماشي بحال تقول شي قصام هذا خرج. الهدف الثاني وتسلل، وش قاعد يصير للجزائر؟ مستحيل، هدفين تسلل، هدفين. الامارات تفوز على الجزائر. اهل الجزائر معلم ظلم، يقولون هاتونا الامارات وهاتونا الامارات وهاتونا الامارات، وقتنا اخر شيء معلم جمة وخسرة. يا ولد خالتي، قلنا لكم اول شيء لا تهيطون، انتم جماعة الافارقة اللي تخسرون، يعني خلاص الكاس العرب لينا وما حد يعربد علينا، ليش تسوون جو يعني؟ والله يا اخوي شو اقول لك، المنتخب الجزائري ما له تاريخ كروي ولا شيء، منتخب فاشل كرويا وتاريخيا، وان شاء الله احنا بنفوز عليهم فوز ثقيل وبكل اريحية بعد. عاد قول لهم يستعدون، الابيض الاماراتي بيعلمهم كيف اللعب يكون. واضح انك واثق كل الثقة، شكرا لكم، بالتوفيق. لا، l'arbitre، ال référé ال référé ال référé 0. المشكلة في المدرب بوقره، ضعيف تقنيا ضعيف. أنا نتصور أنه الحكم حرمنا من ركلة جزاء، حتى في ضربات الجزاء، في ضربة جزاء الحارس خرج منها، يعني خرج من الخط عادي. حنايا تقصينا، mais مازال كاين المغرب باذن الله، نشجعوهم كما شجعونا، وهذه كرة قدم، مرات تفوز مرات تخسر. لاعب مقلصين. خويا واش صاري؟ الامارات تربحنا، راك فاهم؟ ضربات الترجيح ماشي معقول، هادو لازم نربحوهم بثلاثة ولا اربعة بالراحة. الفريق كامل ضايع، اللاعبين بلا روح، وين القتالية؟ وين الشخصية تاع الجزائر؟ وش شفت بالضبط في المقابلة؟ نشوف لعب باهات، تمريرات خطا، ما كانش ضغط، الامارات غير صابره وتفاجئنا كي جات الترجيحات كل واحد خايف. بالك الحكم ما شافش واحد اللقطات احنا شفناهم، كما لمسه تاع اليد، لمسه تاع اليد اللي réclama عليها شحال من joueur كيما بنزيه وكاع كاين. رانيش عارف، ما نقدرش نكذب عليك والله. نهضروا من جهة التحكيم، التحكيم كان مليح وكان شوية منه. والله عيب، عيب كبير نخسر بالطريقة هذه، ركلة ترجيح وربي ما كتبش، بصح القلب مكوي. كنا حابين نلعب مع المغرب ونرد الاعتبار قدامهم، نخليها ديربي كبير، اليوم راحت علينا يعني، لكن ان شاء الله المغاربة ينتقموا لينا يربحوا. mais مازال كاين المغرب باذن الله، نشجعوهم كما شجعونا. المشكلة في المدرب. على المطار يوم الثلاث. لا لا، انا برد عليك، انا برد عليك. لا لا، اليوم لعبنا مباراة قوية، وان شاء الله انا بحط يدي على الكاس، انا بحط يدي على الكاس ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله بالتوفيق، اللي يقدم يحصل. نوصل للنهائي حنا، ما عليك. وين حالي؟ باذن الله، باذن الله final خليجي باذن الله. ان شاء الله نجي ونربحوا المغرب و hard luck لخوتنا الجزائريين، وجينا نشجعوهم من قلبنا والله. mais l'arbitre كان شوية قاصح والله اليوم l'arbitre. قصدك قاصح؟ يا خويا هادو اغلاط، هذاك البينالتي خصو يرجع يشوف ويتشيكي، راه خرج بزاف ال gardien. mais واش نقول لكم، هذه هي كره، وان شاء الله نربحوهم ونديو الكاس. mais خوتنا الجزائريين راكم على فوق راسنا والله. كاس افريقيا في المغرب يجوا الجزائر. شوف، كاس افريقيا في المغرب وراكم في بلادكم ومرحبا بكم، والشعب الجزائري راه خاوه خاوه مع المغاربة والله، ومرحبا بكم في بلادكم. وصلنا لنهاية الحلقة إخوة اليوم، ما تنساوش الاشتراك بالقناة، إعجاب بالفيديو، partage الفيديو للأصدقاء ديالكم باش تشجعونا على المزيد من العطاء، المزيد من الفيديوهات الحصرية على الانترنت. شكرا لكم.